50 وسكسيك هاد الذيب. اليوم ما تبراش تاع بصح راس ماما عباليا. اليوم مصطفى خويا يبلطك. روح جيب هذا مصطفى تاعك، روح جيبه. اش كاين؟ الصباح راه يضرب فيا. شكون؟ وينو؟ اخ مريض تضربه قدك هذا؟ هاي تضربه ما يقعدش عند الثقة تاعي، فهمني ولا لا؟ اسمع براس الصباح غادي يقول لك حاجة، كاع ديرينو كاع ديرو كاراتي. اصبر اليوم غير هاك غير هاك غير هاك، اليوم غادي تدور كاع. صح هذوك نشوفوها. لا انت لازم توشي. اذا انا لازم توشي خاف منك انايا. هاني توشي تاع كاين. مصطفى يضربه بسبعة وما دير والو. فرجني فيه، جيب عليه 6 اشهر، نجيب لك الكفة، نجيب لك التفاح، نجيب لك ماغ البوغو. اليوم الا قتيله هنايا. الله يسلمك فافا صاحبي توشي. اليوم تحفر على القبر تاعك هنا اليوم. حميد ارقص ارقص حميد، هذا سيدي ارقص، راه كنت نهضر مع ابن عمي. هذه هي الرقصة، ارقص كيما علاش هكا، ارقص يا ربي ارقص هكا هكا. صاحبي تعال توشي. هاني توشيته ضربته ضربه واه. هاني ما تفرش فافا استغلي خاطر هذه صاحبي. توشيه دروك توشيه. هاني توشيته ضربته ضربه. اما اللي كان بينت لك اليوم غادي يقول لك حاجة في الوجه هاك. ادخلي صاحبي توشيه دروك. هاني توشيته. سكاي مالك سكاي مالك ما مالك يا سي محمد، انت راجل كبير راك تربي فيه. وحده انت تعال عمك انت عمك. يا الرجل. السلام عليكم. سلام خويا، قولي شتا عندكم ماكله؟ لوبيا، عدس، مقارون، شوربة، الحريره، سلاطه، فريت، بطاطا، بوزلاليف. شتا تاكل؟ جيب لي شطيطحه باللحم. شطيطحه باللحم. شطيطحه باللحم. الهريسه. نفيسة. نعم. غادي يجيب كلشي. بركيك ما تشوف في المزوقه، شوف شوية في المعلقة. 50 وسكسيك هد الذيب على الرحيان جاب الكرشه والمصران.